Journey Vlogs. Muye mayo, muye mayo, muye mayo, maraka muye mayo, muye mayo, muye mayo, maraka ayo, ze ze ze, maraka ayo, ze ze ze. Buwe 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 Ziboge. buwe buwe Ziboge. Naziboge iyo gaza yeriyo. Gaza yeriyo. Bawuzi gaza yirema. Bawuzi, bawuzi. Bawuzi gaza yirema. Bawuzi, bawuzi. Bawuzi maro irama. Bawuzi, bawuzi. Bawuzi maro irama. Bawuzi, bawuzi. Buwewewe, buwewe, zobe. Buwewewe, buwewe, zobe. Bunyenye, bunyenye, zobe. Bunyenye, zobe. Bunyenye, zobe. Naziboge iyo gaza yeriyo. Zéro. Hakimi a deux buts aujourd'hui, lui seul, deux buts. Deux buts, Hakimi, l'homme. Un premier but à la mi-temps. On voit la caméra là. نمشيو قبل الماتش تقريبا بواحد 4 السوايع هكاك ولا باش يلا نشدوا الاجواء اللي قبل الماتش. كما كتعرفوا ان خصنا ناخذوا تصريحات ديال الجمهور المغربي، الجمهور الايفواري. هذا هو الكار اللي خاص بالبعثه المغربية وبالوفد الصحفي اللي كاين هنايا في ابيجان، في سان بيدرو عفوا. سي حسن، تحياتي. بخير. الحمد لله. شنو تعتقد المباراة ان شاء الله اليوم؟ ان شاء الله غادي نفوزوا، هذا شيء طبيعي. كنتمنوا ان داك الشيء يكون على ارضية الميدان ونحققوا النتيجة ان اللي شاء بغينا. ان شاء الله رحله موفقه. Maroc va gagner, Inch'Allah. Maroc. Maroc va gagner. Maroc. ان شاء الله. Maroc. عادل، كتقول في المباراة ديال اليوم ان شاء الله؟ ان شاء الله اليوم الربح. ها. نتسناو النتيجه، ما الربح ان شاء الله مضمون. ان شاء الله. انا خطيت. ديما مغرب. اليوم نهار جديد، vlog جديد، الماتش ديال المغرب و زامبيا. الماتش ديال اليوم اللي غادي يكون نايت شاخد رغم القرار اللي اتخذوا الكاف بالايقاف ديال المدرب وليد الركراكي اربعة ديال الماتشات. الصراحة قرار اللي هو صادم وقرار اللي هو خايب بزاف، يعني لا يعقل انه يوقف قبل 3 سوايع من هذه المباراة هذه يوقفوه، شي حاجة اللي هي ما هياش. وهذا message للكراغله باش يعرفوا بان ما كاينه لا كولاسه لا والو، حنا الاولين كناكلوا العصا وكنربحوا، يعني اللي في يدو في يدو واللي ما في يدوش ما في يدوش. بقاو معايا في هذه الاجواء هذا باش نشوفوا الجمهور المغربي كي داير اليوم في هذا النهار. الجمهور المغربي اللي هو جمهور ناضي، كناخذوا لهم دابا التصويرات. واحد درجه ديال الرطوبة ما تصوروش، بحال الليل بحال النهار، ولكن ماشي بحال المباراة اللي كانت دازت قبل اللي كنا لعبنا فيها مع الجوج، يعني كانت شي حاجة اللي هي كثيرة بزاف. اما دابا كاينه الرطوبه، كتحس بها رطوبة اللي هي قاصحة بزاف، ولكن ان شاء الله مربوحه. هذا ما غادي نقولوا، مربوحه ان شاء الله رغم هاد الاجواء هذه. احمد خويا، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اللي راه دابا راه داير واحد اللعبة في l'appareil كنصور بها، لقاش ممنوع الفيديو هنا في وسط ال terrain، ممنوع انك دير شي vlog ولا شي حاجه، ولكن داير واحد اللعيبه، المهم تبقى سرية صافي، باش تنقدر نصور وانا مرتاح، وكذلك احترام عاوتاني القوانين ديال الكاف والقوانين ديال الفيفا اللي كيتمنع تصوير الفيديو داخل الملعب، حيث كاينين الناس اللي شارين الحقوق وكاينين الناس اللي شارين الحقوق، يعني ما يمكنش لك انك تصور شي حاجة بلا حقوق. الله يسر. نمشيو دابا البلاصة ديالنا. دعينا مع هاد الدعوة ديال الخير، على الله تكون مستجابه. اللهم يسر ولا تعسر. ان شاء الله الرحمن الرحيم نربحوا في هذا الماتش هذا ونتكلاساو حنا الاولين. Thank you, people. Thank you, Morocco. Thank you very much. God bless you. God bless Morocco. God bless you anytime, any day, any week, any month, any year. Morocco. بارك الله عليكم. الحمد لله اليوم كانت اجواء رائعة رائعة بزاف، اجواء اللي هي واعرة ديال بصح، خصوصا منين انتصر المنتخب المغربي، خصوصا منين دازوا اشقاء ديالنا الايفواريين. الصراحة هاد الناس هادو ما يستحقوش انهم يتقصاو، كره ماشي كره، لعبوا ما لعبوش، ولكن ما يستحقوش انهم يتقصاو، لحقاش هاد الناس الشعب الايفواري الشعب اللي هو ظريف، الشعب اللي هو زوين، الشعب اللي هو مضياف، يعني خسارة كانوا انهم يتقصاو. والحمد لله اننا ربحنا، فزنا ب7 ديال النقاط، يعني 3-3 في تعادل، يعني 7 ديال النقاط، حنا الاولين الحمد لله. غادي نبقاو هنا في سان بيدرو، عندنا واحد الاسبوع ديال الراحة، ان شاء الله نفلوق لكم فيه عاوتاني. عاد انا ندور المدينة، انا مازال ما تساليتش مزيان، يعني كنت مع الخدمة، عاد غادي ندور المدينة نتسارى نشوف شنو كاين هنا، ايوا ارتاحوا شي شوية عاوتاني من الماتشات. هذا نشاط نشاط. Chidney Vlogs.